السلام عليكم، كي دايرين؟ صحه لاباس بخير مزيانين. انا جيت عند دار ولد ادم، عرض عليا اليوم باش يوريني شي انفورماسيون في بيسي و حتى نسالي وغادي نمشي ندير لكم واحد الدور حتى تطلع شي الشمس مزيان. غادي ندير لكم واحد الدور زوين، غادي نوصلوا للعيش حتى داك الفيرما اللي كتبان في الخضر تما غادي نوصلوا. شوف هاد الدار اللي خدامه دايره فيها داليه العنب والمزاح والدجاج وبيبي غزاله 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 غزاله. وهذا المنظر من الفوق من الناس. هي في المدينه ولكن هما كيجي غادي نمشيو ليها لهيه بحال كتقول في العربيه. كاين الناس تما اللور لي عندهم الفيرمات واعرين واعرين واعرين. الناس ديال الحبه يلا حتى نسالي الشغل نهبط تما ونسديكم معايا. خرجت كنتمشى شي شويه هنايا ولقيت حبه حلاوه هي مزروعه، هي ماشي مزروعه نايضه عشوائيه. هنا غادي نحيدها نستافد منها لان انا كنت باغا غاليه بزاف. نستافد منها هي ديالي عمرها مزيان ونحيدها. سي هاد الجهه كلها فيها الحجر، حيت انا كنت كما قلت لكم في واحد الفيديو هنايا كانت هذا المنطقه معروفه بالنشاطات البركانيه. انا كنتمشى كنشوف كلشي حجر، لكن هما كيستغلوا الحجر هذا وكيبنيو كيديروا به ديكورات. شوف هنايا كاينه الهنديه وحبه حلاوه. انا غادي نجمع لي انا كنت باغا غاليه هنا لقيتها نستافد بعدا منها. شوف ما تقولوا غير تم حضيت وصافي. لا كناريا ولا تم حضيت سيدي عدي والنواحي. انتما شفتوا الناس كيوخا داكشي كيشريوه هنايا في البعد لان الكار ما كاينش الضجيج، وفي نفس الوقت كيستغلوا شويه الرخص ديال الارض اللي رخيصه وكيديروا الفينكات واعرين. نشوف دابا هنا شحال كبيره الفينكات كبيره. يلا بنوها مؤخرا لان ماشي رخيصه الصراحه، الارض رخيصه كما كتسمعوا، ولكن بالمقارنه مع الجهه اللي فيها كاينه في المدينه، كاينه في السونتر ديال لاس بالماس اسكالديرا في موغان في السود في كلشي مقارنه رخيص. هنا كيديروا فينكات وكيديروا فيهم كلشي الشجر ديال اللوز العنب الهنديه. خاص الهنديه كتنض عشوائيه. مشات ليا شنو بغيت نقول لكم وين على الشيطان. كيديروا حتى الرمان علاش كنقلب الرمان. Buenas tardes, aquí estamos con Naima كنحيدو حبه حلاوه recogiendo hinojo, semillas de hinojo. لقيت واحد الشجره عامره مزيان. شوفوا Claro que sí. يا بروفيتشا Y aprovechar el ecosistema canario para hacer los dulces marroquíes y se lo coman los canarios y los marroquíes. نديرو في الفقاص وغنديرو في الصوبه. Tiene que ustedes también hacerlo para quita mucho ¿qué? ¿Mucho qué? Gases, para los pedos, para los pedorros como yo. Aquí estamos en compañía de Machito, el perro eficaz, siempre delante de nosotros esperando al contrincante. Naima ya recogió aquella zona y ahora está aquí que no para, una tras otra. Venga, toma la casita. Tenemos que aprovechar el ecosistema y todo lo que nos da. 2 euros el kilo se vende. ¡Vamos! 2 euros el kilo. حبة حلاوة Se vende. Bueno, bonito, barato, seco. Hostia, Naima, que la gente no te lo va a comprar porque lo has puesto sobre una lata. Óxido. De óxido. La gente ya no te lo compra.
Ya, vamos. A ver qué va a pasar. Vamos, ¿qué va a pasar? Otro por ahí, otro más que no te compra. Y nada, se va quedando el esqueleto. Porque Naima va escalando y el esqueleto se va quedando. Mira los pies donde está de la señorita Naima. Ahí escalando. Bueno, les dejo. 2 minutos 5 con Naima Shashi en Canarias Isla. Dale besito Naima, dale un besito ahí. Venga. هاد الفيرمة هادي زوينة القرعة شوفها حارة. الشجرة ديال اللوز. Vamos. Que te vuelves loco. Y aquí Naima Shashi cogiendo unos higos tremendos. Enseñe eso Naima a la cámara. Unos higos tremendos. Tremendo. Hostia, que la cámara está abuela y todos los higos. ¿La viste? ¿Mira? Sí, qué bueno, Qué bueno. Buenos higos. Abre uno ahí. Cómetelo Naima. بسم الله. Cómetelo ahí. Bismillah. بسم الله. Bismillah. En nombre de Dios. En nombre de Dios. Bismillah. اللي ما قتلت تسمن. Buen apetito. بلا ابيتيتو بصحة. Y aquí tenemos la agricultura canaria. A tope power. La agricultura canaria, el olivo. بنان. Oye. Ya está, ¿no? El vídeo, yo creo que con esto tienes un vídeo bueno. تجي شحال مزيونة مسوينها منك شر فيه. ¿Está grabando un vídeo? سي. شوفي القضية والله إلا عجبتني. شوفي الزيتي والدويرة صغيرة قدام الجبل قادينها غزالة. ها غنوريكم واش اللي عنده شي دويرة حدا الجبل. شوف شنو غيدير فيه قدها من داكشي. ها هانتوما شوف. الدويرة صغيرة هانتوما هانتوما من الجبل دارو الدروجة. حنا رجع للدار. الخبز كيبيع الخبز. شرب شي خبيزة باش نتغدى. يلا السلام عليكم. هانتوما دخلنا للدار. خارجين نهار تبارك الله زوين غزال. ما خرجش في الزيرو. انا مشيت لتمحت الكنارية. ها الكريميس مع حبة حلاوة. يا كي جيتكم ازريوية لا ماشي ازريوية. قبيلات ما قدرتش نصبر على الكرموس حيت انا عارفه سخون غتقولي سخون غتقولي موسخ. ولكن انا كنبغي الكرموس بزاف كنحماق عليه. ما قدرتش نصبر عليه. ايوا ويد الفلاح زوينه تبارك الله. الكرموس لن استطيع له صبرا. هذه في خاطركم. نشوف اللي في خاطركم. هذه هانتم الصحة والراحة. وهكا نختم لكم الفيديو ديالي ديال تيلدي. وعقبة عاوتاني ندير لكم الفيديو ديال تيلدي في السونطر. هذه في الناح واحد على برا ديال تيلدي الفوق. ماشي برا بزاف ولكن هو واحد الجهة حدا واحد الواد كبير بزاف. ما قدرتش نمشي لان الحال سخون وخفت نخاف يخرج لي شي حنش. داكشي باش ما مشيتش. دابا صورتكم غير سالينا الحلقة ديال اليوم والخرجة ديال اليوم. Uno menos de Jumao. ضرب السبعة اللي ضرب دابا كيمشي ويجي يضرب السبعة. دابا التبصيل ديالي انا هذا وكيهز منه. التبصيل ديالها هو مخبعو حيت عارفني انا عزلت الحبات اللي طايبين مزيان. يلا نخليكم في راحة الله. عواشركم مبروكة. باش كنتمناو ان شاء الله يا ربي الحبيب.
السلام عليكم. دابا ولد ادم غيدير لنا الغدا. هانتوما دابا غادي يوجد الكسكس ديال كناريا. خورخي Metro Goldwyn Mayer presenta cuscús a lo canario. ترن ترن. Se enciende el fuego, غادي يشعل العافيه. prendemos el fueguito, اييه va calentando la sartén غادي يسخن لنا المقله. y tenemos de ingredientes الفرن، ajo, الثومه، cebolla, البصله، pimiento, الفلفله، puerro era, puerro, بوارو، pollo para después de alita, صدر الدجاج، tenemos especies perejil, calabacín, كاع الخضره، judía اللوبيا، y zanahoria. Le echamos sal, cuscús, pimienta negra, cúrcuma, بلاتي orégano, سبيرة الملحه، كركمه، orégano اوريغانو، الزعتر y aceite de oliva. وزيت البلديه. Aprovechamos el Usar. aceite de ها oliva. السكسو ديالهم هما. ها Cuscús. A lo Daba- canarí, a lo canarí. غادي نديرو دابا الزيت. Echamos ahí بريميرو aceite الزيتي، de oliva, un poquitín, زيت البلديه، que caliente y después seguidamente echamos el ajo. من غادي يسخن مزيان غادي يدير الثومه. الثومه هي اخو. Ajojo. Ajojo. اهو Ajojo. زيت البلديه. Un poquito de ajo y le echamos aquí el ajito que dora un poco. ثومه، وهذا الثومه. Que dora un poco. كيحركها. Mezclamos. Por todos lados. كيزلع الجوانب. Esperamos un minutito يتسنى دقيقة. y echamos cebolla, البصلة، pimiento الفلفلة، y puerro البوارو. هيديرو هما الوالا. adentro. وكيحرك. Y seguidamente deberíamos dejar que dore un minuto, 2 minutos. Como somos unos guerreros de los dientes, de los mares, los odontólogos nos quieren, los dentistas, pues echamos las zanahorias también. الله أعلم شنو قال. المهم بغا يزيد عليها. Y la habichuela, ¿por qué no? اللوبيا. Y la habichuela. Vamos a dejar los calabacines para el final. غادي نخلي القرعة للآخر. Corta ahí. وين هي طراق. Corta un ratito y deja que se dore un ratito. 5 minutitos. 5 minutitos. 5 minutitos. Que se dore todo el compost. Y le echamos los calabacines y el perejil. Pero tiene que esperar 5 minutos, ¿no? 5 minutitos. Entonces- Dándole vuelta. هذا الطابلو ديالو اللي رسموه هو لانه هو ارشيتكت معروف هنا في كناريا. هذا الطابلو ده في الكوزينه، وهذا انا درتو له هديتو ليه انا في عيد الميلاد ديالو. هذا صوبتو انا. دابا غادي نساليكم في الدار ديالو باش تشوفوا الطابلو اللي كيدير. هو معروف هنا كيدير لي تيشيرت باللوغو ديالو ديال داكشي اللي كيرسم. Amasín ahí, amasín. مزيان. شوفوا قلال. وهاد الكل غيحس مضيق ما عرفتش كندير الصور صراحه. المهم ها هو الفوق. شوفوا هو الصابون اللي كيكون عنده في التيشيرت وفي كلشي. كيبيع لي كركاس ديال التليفون وكيدير معارض فنيه. وسميتو خورخي سانتانا روميرو. الا دخلتو الانترنت غتلقاو السميه ديالو.
Naima, ve. Ella la calabacina. Espera un segundito, yo vengo ya. Vale. Por favor. دابا غادي نمشي نشوف فين وصل الغدا. دابا غادي نزيد القرعه الخضراء والمعدنوس. Vamos a hacer el segundo round. سيكوندو رار. Vamos a ir el segundo round. Vamos a ver. Echamos calabacina y el perejil. القرعه والمعدنوس. Perejil. غادي Removemos. غادي كيخلط. Removemos. بيبي هو كيخلط. Perejil. ديري Perejil. كيخلط. Perejil. يحرك. Y le echamos las pasas. دابا غنزيد عليها الزبيب العنب المجفف. Unas pasas. Si no pasas de todo. ولا غيفوت كلشي. العنب ولا العنب المجفف او الزبيب كيسميوه هنا باسا. Vale, ¿quieres echarle más pasas? ¿Más pasas? ¿Le echamos más? No, deja así para dulce. Para dulce, vale. Orégano. معدنوس. Mira ahí. لا يا ربي يسمح لي ماشي معدنوس. Pimienta negra. الزعتر. الفلفله الابزار الاسود. Cúrcuma. الخرقوم. مزيان مولين. Y un pelín de sal. وشويه ديال الملحه. بركه يا. Está bien. كيحرك. يحرك ثم يحرك. اللهم صل عليك يا Realmente le echamos un حبيبي chorrito más de الله. aceite. كمان Está muy seguido. غيزيد فيه شويه ديال الزيت لانه قلت لقى داكشي شويه ناشف. اللهم صل على حبيبنا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. دابا غيدير الدجاج. Finalmente metemos el pollo. الصدر ديال الدجاج. Ahí. دابا غادي يعصر. شوفوا دابا غادي يعصر الليمون باش غادي يديرو فوق باش يديرو في بلاصه الماء. Naranja. Bajamos el fuego. غادي نقص شويه العافيه. نقول ما نقصهاش. طلبوا بيا فويرتي نو. Sí, para abajo. غادي يحرك على غير يعصر الليمون. Bueno, دابا ahora vamos a añadir el zumo de naranja دابا غادي يزيد عصير con الليمون. todo su كاس ونص. كاس كبير ونص. zumo de naranja por todas sus vertientes. ها Vamos a hacer la naranja. بلاصه الماء ديال عصير الليمون. واللي ما عندوش عصير الليمون يدير الماء بطبيعه الحال. Huele bien, ¿no? كلارو. رائحه. Pues le bajamos el زوينة fuego. شهية. دابا غادي نقص العافيه. Le نقص damos un par de النار. vueltas. لا vuelta لا vuelta غيدورو. Ahí. اها Y dejar que cada X tiempo darle vuelta hasta que se haga por dentro. الكسكس El cucú al final. فينا غادي نخليه حتى يشرب باش هاد الساعه ديال الكسكس. Vamos, دابا le subimos un poco el fuego. غادي Llevamos 20 minutos de يشهد عليها el العافيه. pollo al fuego. خلينا الدجاج Le 20 echamos un poquito دقيقه. de agua غادي- para el cuscús. لا تيسبيرا بوكيتو. خلينا الدجاج حتى طبخ شي شويه 20 دقيقه. دابا زاد عليه الماء كاس الماء. ¿Eh? ديسبويس كي اورا. Le hemos echado agua, dejamos que hierva un poquito. Llega a punto de ebullición.
Y lo más importante, cuscús. ده كسكس. ده الاول تبع كسكس. الكسكس. اي Cuscús. الكسكس ديالهم هنا. Cogemos. Le echamos cuscús. غنبغي ندير شويه الكسكسو Un poquitín. شويه. Ya un poquito más. زيد شي شويه اخرى. بكريكو يا اسطى. Y le damos vuelta. وصافي غادي يحركها. شتي كاع ما عذبهم الله في الفور ولا حيد لا حيد الكسكاس ولا حط Que الكسكاس coja el ولا líquido. Que coja todo el líquido. El صافي cuscús. غير غادي يشرب السكسو مع داك الماء Vale. كيطبخ ويشرب Y para que haya una costra en la parte superior del cuscús, le echamos un poquito, así, un pelín, هاي para que absorba. قال لكم Y le damos 2 minutos que hierva. منين كيسالي O un يتحرك minuto. منين كيسالي يتحرك كيرشح رشات الفوق خفيفه من الفوق كيخليها حتى داك شي 2 دقيقات. ما عذبهم ربي لا حيد الكسكاس لا رد الكسكاس لا دير الزيت لا زيد ديك تحرق لا قلب الكسكسو لا حط السكسو صافي. طريقه سهله ومريحه. الشيف الخفي ديال لا كوسينه خرخي. Y ya está el cuscús más rápido canario que marroquí. Mucho mejor. قالت الكسكسو ديال كناريا سريع ماشي بحال ديال المغرب اللي كيشد الوقت بزاف. Y echo al limón, a la naranja, que diga. Y le puedes echar un chorro de limón. قال لك عاد زاد لها ديك اللمسه ديال الليمون ديال Es muy sano todo, muy rico. La sartén. لذيذ وزويون. Y apagamos el fuego. Y en teoría, si le ponemos un paño, antes se hace. غادي يحط قلب واحد الزيت فوقو ميخور ولا طابانو. No tengo tapa. اصبر منين طفى عليه هانتوما طفى عليه ودار فوقو هاد جوج الزيوف هادو وصافي تخليه دابا يرتاح مزيان. هادشي اللي كاين يسكبوه. هادشي اللي قالك تنحطو في الوسيلات ونتلددو عليه. Bueno, aquí está el cuscús, الكسكسو طايب موجود دابا ارتاح على خاطر pollo. Todo esto es para Naima, شكرا que come لك. poco. ¿Quieres más, Naima? نو Un poquito más, un pollo. صافي بركة. غراسيا شكرا. Nada. Quiero poquito. هو غادي ياخد حقو. Quiero poquito, no tengo mucha hambre. الماكلة ديالنا حنا موجودة Más cuscús, بحال كتجي مرملة بالسكسو. cuscús. أفتل يا فتال هو على الناس صراحة. أفتل ديالنا هو أفتل. شكرا muchísimas gracias خورخي. شكرا لك. يلا بصحتكم وراحتكم شهية طيبة. نتمنى تجربوه الصراحة كيجي لذيذ. انا حيت انا ضقت قبيلات ما عطانيش خاطر انا خليته يرتاح كليت. الصحة والراحة.